السلام عليكم الاخوان، نتمنى تكونوا بخير ونتمنى ان هذا الفيديو ديال يلقاكم في احسن الاحوال. الاخوان، البارح حطيت لكم واحد ال screen ديال واحد المنشور اللي حاطو حفيظ الدراجي واللي كيقول فيه هذا الشيء هذا: لامين رياض يامال محرز، مشروع نجم كبير فيه الكثير من مهارات رياض محرز لو يستمر بهذه الثقة والجرأة والثبات. اخوان، كما كتشوفوا هذا حفيظ الدراجي، هذا هو الشخص اللي كان كيقول الجزائريين باننا كنقلدوهم في جميع الحوايج، وباننا كنبغيو نحيدوا لهم التراث ديالهم، وباننا اي حاجة كنحاولوا اننا نقلدوهم فيها. فالاخوان، هذا نفس الرجل اللي كان قال للجزائر بانها خاصها توثق وبانها خاصها تحفظ هذوك الامور ديالها بحال الزليج المغربي او القفطان، خاصها يعني تحافظ على التراث ديالها باش ما يمكن لحتى شي واحد انه يقلدو او يدير بحالو. فالاخوان، هاد الناس هادو كيقلدونا في بزاف ديال الامور. كما شفتوا الاخوان، الناس اللي تفرجوا البارح في الماتش ديال برشلونه، الدراري اللي تفرجوا في الماتش غادي يكونوا شافوا بان لامين يامال دار واحد الماتش اللي كبير وخرج هو رجل المباراة ديال البارح. فمن بعد هذاك الماتش الاخوان، خرج يعني هاد البراح ديال الجزائريين حفيظ الدراجي بهذا ال post هذا وقال لهم بان يعني لامين يامال كيشبه الرياض محرز. يعني الاخوان، ملي غادي تجي تشوف وترجع للتاريخ، يعني بعمر 16 سنة و45 يوم فين كان معروف واحد اللاعب اللي سميتو رياض محرز. فالاخوان، لا حول ولا قوة الا بالله، يعني فاش كتشوف واحد السيد اللي هو براسو يعني ما عرفتش واش ضارب شي حاجة اللي ما عرفتش انا من كيتقداها، ما عرفتش. يعني الاخوان، اللي عارف شي حاجة، اللي عارف من كيتقدى هذا السيد هذا يورينا الاخوان، حيت هذا الشيء هذا راه بزاف على يعني على الدوخه، وبزاف على انه يكون ضارب شي حاجه، وبزاف على يعني يكون واحد السيد اللي ملي كتجي كتشوف، يعني ملي كتدخل الصفحة ديالو كتلقى 6 المليون ونص ديال المتابعين، يعني واحد المعلق اللي مشهور beIN Sport. شوفوا الاخوان شنو كيقول، شوفوا يعني ملي كتجي كتشوف يعني لامين يامال ما عنده يعني الجنسية الجزائرية ما بينه وبينها غير الخير والاحسان. يعني كما فايد قلت لكم الاخوان، هو كيحمل ثلاثة ديال الجنسيات: الجنسية الاسبانية والجنسيه ديال غينيا الاستوائيه والجنسيه المغربية ديال الاب ديالو. فالاخوان، ملي كتجي كتشوف هذا ال post هذا اللي حطات السيد هذا، يعني في نظركم شنو هو هادشي؟ يعني الا كنا حنايا راديننا كنقلدوكم، شنو هادشي اللي كدير انت؟ يعني باغي تنسب واحد اللاعب اللي باقي صغير ليكم نتوما الجزائريين، مع انه يعني ما كينتميش لكم بحتى شي حاجه، يعني ما تزاد في البلاد ديالكم، ما الام ديالو ما الاب ديالو جزائريين. فالاخوان، ملي كتشوف هادشي هذا كتقول لا حول ولا قوة الا بالله. عاد زيد عليها الاخوان، فاش كتدخل يعني الكومونتيرات لتحت، جميع الجزائريين، يعني الجزائريين سبحان الله غير كتضرب لهم الرش وكيتبعوك، سبحان الله العظيم، يعني غير كتبدا لهم وما كيتبعوك، سواء كنتي كتكذب، سواء كنتي يعني كتخرف، سواء كنتي اي حاجة درتيها. الجزائريين دايرين بحال شي دراري صغيورين، غير كتبدا لهم وهما كيكملوا. دخلت الكومونتيرات كنلقى بان الجزائريين كيقولوا بان لامين يامال هو رياض محرز الجديد في الجزائر، وبانه جزائري، وبان لدرجة انهم حتى الجنسية ديالو ما عارفينهاش نهائيا. فالاخوان، شنو بان لكم في هذا الموضوع هذا؟ خليو لي الاراء ديالكم في les commentaires لتحت، مرحبا بجميع الاراء. نتمنى الفيديو يكون عجبكم. عطوني الاراء ديالكم في les commentaires لتحت، شنو كيتسمى هادشي؟ واش استهتار ولا لا مبالاة، ولا كما قالوا بعض الاخوة في الكومونتيرات، بعض الاخوة المغاربه، واش هاد السيد هذا ضارب شي حاجه؟ يورينا من كيتقداها. السلام عليكم.